اهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهاتنا. والنهارده معانا فتح كرتونة سكانر داتالوجيك ماجلان 1500 اي ميد ان فيتنام. السكانر طبعا الماركة داتالوجيك معروف انها ماركة ايطالي وبيتصنع في فيتنام. يلا بينا نفتح الكرتونة ونشوف السكانر. دي الكرتونة. اول حاجة بيجي مع السكانر الكابل بتاعه الاوريجينال، وبيجي معاه العلبة دي. تعالوا نشوف فيها ايه. فيها قاعدة التركيب بتاعة السكانر، وفي معاها الكيس ده فيه القاعدة بتاعة التركيب وفيه المسمار. والفايدة بتاعته ايه؟ ان هو بيتثبت كده في اي مكان، على خشب او على الكاونتر او في الحيطة بأي طريقة يعني. وده بيركب هنا الناحية دي فيه مغناطيس، فالاتنين بيركبوا بالشكل اللي احنا شايفينه ده. طبعا مغناطيس شديد جدا، يعني انا بسحب بقوة ما بيخرجش. فممكن طبعا يتثبت في الحيطة او يتثبت في الكاونتر او يتثبت في ترابيزة الكاشير، في اي مكان تحب تثبته ممكن يتثبت بالطريقة دي. تعالوا نشوف السكانر نفسه. وده السكانر. والسكانر بالرغم من صغر حجمه إلا أنه قوي جدا في القراءة، وبيقرأ جميع أنواع الباركود. بيقرأ الباركود العادي ال1D، وبيقرأ الباركود الQR اللي هو الباركود ال2D. كده وصلنا السكانر على الكمبيوتر علشان نجرب الأكواد بيقراها ازاي. طبعا احنا شايفين السرعة بتاعت السكانر ازاي. طيب ده بالنسبة للأكواد ال1D. في أكواد 2D اللي هي الأكواد الQR زي الأكواد دي. دي أكواد الQR كود الصغير والكبير. تعالوا هنا نجرب على الشاشة التانية ونشوف هل هيقرأ الموقع ده بتاعنا ولا مش هيقراه. زي ما احنا شايفين كده هنجرب الموقع. احنا عاملينه بQR كود حجم كبير وحجم صغير. تعالوا هنخبي واحد من الاتنين اللي هو الصغير ونقرأ الكبير، نشوفوا هيقراه ولا لا. زي ما انتم شايفين كده فتح الموقع عادي جدا. ونشوف هيقرا الموقع على الكود الصغير ولا لا، اللي هو الباركود ده. تعال نجرب. نفس الموضوع كده، قرا الكود ده. تعالوا نشوف لو هو رقم QR كود رقم هيقراه ولا مش هيقراه. زي ما احنا شايفين الكود اللي تحتيه ده كود رقم تليفون، وبرضه نفس الفكرة بس كود صغير. تعال نجرب. قرا تليفونه. طيب تعالوا نجربه تكست. هل بيقرا تكست عادي ولا مش هيقرا تكست عادي؟ اهو داتالوجيك ماجلان 1500 اي. يبقى السكانر بيقرا جميع انواع الباركود، QR كود وباركود عادي اللي هو ال1D وال2D زي ما احنا شايفين بشكل عملي وبسيط جدا. طبعا السكانر ماجلان ايمجر مش اشعه، والفرق كبير جدا ما بين الاشعه والايمجر، لانه الايمجر بيقرا من اي اتجاه لانه بيطلع صوره اشعه مش عباره عن اشعه خطوط. شكرا جدا لكم ولمتابعتكم، وانتظرونا في فيديو جديد.